السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم في قناة المس سمر. شرحنا في الفيديو السابق عن الصوت الأول اللي بيعطينا إياه حرف الإي مع الأي. يعني حكينا لما يكون عندنا حرف الإي وراه مباشر يجي حرف الأي، الحرفين كده مع بعض بيعطونا صوتين. الصوت الأول اللي تكلمنا عنه سابقا اللي هو بيعطينا إي إي، يعني باعتبار إنه الأي مش موجود وإنه الإي هي اللي موجودة، واخدنا كلمات عليهم. اليوم رح نتكلم إن شاء الله على الصوت الثاني اللي بيعطينا إياه هدول الحرفين. الصوت الثاني هو إيه إيه. يلا مع بعض ناخد أمثلة. عنا أول حرف ال H، صوته ه، صوته ه. وعنا E و A، حرف ال E حرف ال A، الصوتين مع بعض هان حيعطونا إيه إيه، فصارت ه ه. عنا حرف ال L، صوته لا، هل هل. عنا حرف التي حرف الاتش، تنين مع بعض كده بيعطونا حرف الث، تصير الكلمة health health. يلا مع بعض نحاول نقرأ الكلمة هذه. أول حرف الدبليو. طيب حرف الدبليو حكينا بنقرأه و. حرف الاي مع حرف الاي حكينا هان حيعطينا صوت ايه، صاروا و. حرف ال صوته لا، فحنقرأها will. حرف التي مع حرف الاتش حكينا الحرفين بيعطونا حرف الثاء، فبتصير الكلمة كلها على بعضها wealth. يلا عنا حرف الاس صوته س، حرف البي صوته ب، حرف الار صوته را، سبرا. حرف الاي مع حرف الاي، الحرفين كده مع بعض حيعطونا صوت اي، فصارت سبري. حرف الدي بيعطينا صوت د، كل الكلمة مع بعض بتصير spread. يلا عنا حرف الدبليو بيعطينا صوت و. عنا حرف الاي مع حرف الاي بيعطونا صوت ايه، فصارت و. عنا حرف الار صوته را، كل الكلمة مع بعض بتصير where. يلا عنا أول حرف البي صوته ب، حرف الثاني حرف الار صوته را، برا. حرف الاي مع حرف الاي تنين مع بعض كده بيعطونا صوت ايه، فصارت بري. حرف الدي بيعطينا صوت د، فصارت بريد. يلا حرف الاتش بيعطينا صوت ه، يعني حرف الاتش بقرأه ه. حرف الاي مع حرف الاي هيعطونا صوت ايه، فصارت ه. حرف الدي بيعطينا صوت د، فصارت هد. يلا عنا أول حرف الدي، إن أول حرف الدي. طيب كيف بدنا نميز بين حرف الدي وحرف البي؟ حرف الدي إذا أنتم ملاحظين إنه أوله حرف السي، بعدين بنزل عليه عمود شحطة كده صغيرة. أما حرف البي بيكون عنا عمود بعدين منحني أو بطن صغير. هذا أيضا شرحناه في الفيديوهات السابقة. إذا مرة أخرى عنا حرف الدي صوته د، حرف الإي مع حرف الإي حرفين كده مع بعض
حلفظهم إيه فصارت د. حرف الدي صوته د، فصارت الكلمة كده مع بعضها did did. head master head master. ready ready. weather weather. كيف قرأناها؟ أول حاجة عندنا حرف الدبليو صوته و، حرف الإي مع حرف الأي بيعطونا إيه فصارت و. حرف التي مع حرف الاتش حكينا إنه بيعطينا صوت ث، وأيضا بيعطينا صوت ذا. إذا حرف التي مع حرف الاتش يعطينا صوتين، مرة ث ومرة ذا. في الكلمة هذه اللي احنا شايفينها حرف التي مع حرف الاتش اعطانا صوت ذا فصارت وذا weather weather. حرف الام صوته ما، حرف الاي مع حرف الاي بيعطونا صوت ايه فصارت مي. حرف الاس مع حرف اليو، حرف الار وحرف الاي المقطع كله هذا مع بعض صوته جر صوته جر، يقرأ جر. هذا طبعا سأتكلم عنه في الفيديوهات القادمة إن شاء الله، اللي هي الحروف، أصوات الحروف المركبة. فيلا كده كل الكلمة مع بعض هتطلع ميجر ميجر. يلا على نفس النمط. حرف التي صوته ت، حرف الار صوته ر، حرف الاي مع حرف الاي صوتهم ايه فصارت تري تري. حرف الاس مع حرف اليو، حرف الار وحرف الاي، الاربع حروف الاخيره هذه كلها مع بعض بلفظها جر جر، فبتصير الكلمه كلها مع بعض تريجر تريجر. يلا father father. بلاجة بلاجة. وهالآيات إن شاء الله رح ناخد جمل. bread is made from wheat bread is made from wheat. في الكلمة الأولى كلمة bread عنا المقطع اللي هو حرف الإي مع حرف الأي، هان أعطانا الصوت إيه فصارت bread. أما في الكلمة الأخيرة كلمة wheat حرف الإي مع حرف الأي أعطانا صوت إي فصارت wheat. Coronavirus spread quickly in the world. Coronavirus spread quickly in the world. كلمة spread حرف الإي مع حرف الأي هان صوتهم إيه فصارت spread. شكرا كتير على المتابعة، بتمنى تكونوا إن شاء الله استفدتوا من درس اليوم، واستنونا فيديو جديد. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة.